قلت مره ان داعش خارجه من كتب التاريخ، ممكن تشرح؟ يا سيدي لنقرا تاريخنا كيف انتشر الاسلام؟ نحن نعرف ان الاسلام انتشر شرقا وانتشر غربا انتشر غربا عبر الفتوحات المختلفه، المعارك، القاده، القتلى، المدن المقتحمه، السفن المحروقه نعرفها خطوة خطوة وقائدا قائدا وبيتا بيتا لكن قل لي هل نعرف كيف انتشر الإسلام شرقا كيف وصل إلى الهند سريلانكا جزر جاوة والفلبين وجنوب الصين نحن لا نعرف كل هؤلاء الملايين لا نعرف كيف دخل أجدادهم الإسلام لسبب واحد أن التاريخ ربط بين انتشار الاسلام والمعارك والسيف والقتل والحروب ولم يقل لنا كيف يمكن للقدوه الصالحه ان تنشر الاسلام بين الناس. لذلك داعش حينما ارادوا القتال باسم الاسلام فهم يستلهمون تاريخا ربط بين الاسلام بين انتشار الاسلام والمعارك. وليس لدينا تاريخ يخبرنا كيف يمكن للقدوه الصالحه ان تكون هي السبيل لنشر الاسلام نحن بحاجه الى ان نعرف كيف دخل الاسلام جزر الملايو دون قتل ودون معركه ودون قاده ودون سفن محروقه وهذا بالسلام. الغائب في الخطاب الديني هذا بالديني. الغائب في الخطاب الديني هذا الغائب في كتب التاريخ لذلك داعش تستمد من كتب التاريخ وتستمد ايضا الاحكام المتشدده في كتب الفقه داعش لو اردنا ان نفككها سنجد احكام فقهيه متشدده تاريخ ارتبط بالدماء والمعارك او وجوانب عديده داعش هو تجميع لمجموعه من الاخطاء التي لم نعالجها وسكتنا عليها حتى ظهر المارد الذي نسميه داعش